الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودون دموج الناهتوج إن شاء الله يزاريو كفلاتشن ميهونو 11ኛ ክፍላችን ይሆናል ማለት ነው። ባለፈው ማብራሪያ አይተን ኢዕራብ ላይ ነበር ቆመን የነበረውና በዛ መሰረት ወደ ኢዕራብ የምንገባበት ክፍላችን ይሆናል ማለት ነው። يقول المصنف رحمه الله: حد الكلام ما أفاد المستمع نحو سعى زيد وعمر متبع. ኢዕራብን በተመለከተ እዚህ ቤት ላይ ነው ቆመን የነበረው። ማብራሪያ ላይ ደግሞ فقيس على قولي تكون علامه የሚለው ላይ ነው ቆመን የነበረው። እዚህ መካከል ያሉትን ኢዕራብ እናደርጋለን ማለት ነው። حد مبتدا مرفوع علامه رفعه ضمه ظاهره في اخره. حد مضاف الكلام مضاف اليه والمضاف اليه مجرور بالمضاف وعلامه جره كسره ظاهره في اخره. ما أفاد ما اسم موصول لا يتم معناها إلا بصلة واحد في محل الرفع خبر مبني على السكون. أفاد فعل ماض مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح. المستمع مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بسكون الوقف. والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. والجملة من المبتدأ والخبر جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب. نحو سعى زيد. نحو خبر لمبتدأ محذوف جوازا تقديره وذلك نحو. وذلك الواو استئنافية مبنية على الفتح. ذا اسم إشارة يشار بها للمفرد المذكر الغائب لمقارنتها باللام في محل الرفع مبتدأ مبني على الفتح. اللام حرف دال على الغيبة مبنية على الكسر. الكاف حرف دال على الخطاب مبني على الفتح. اللام لبعد المشار إليه بلا المجلس من جلالا ولم يسكن. الكاف حرف دال على الخطاب مبني على الفتح. نحو خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والجملة من المبتدأ المقدر والخبر المذكور جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب. نحو مضاف. ساعة فعل ماض مبني بفتحة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر. زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والجملة من الفعل والفاعل في محل الجر مضاف إليه بإضافة نحو إليه. هي إعراب እንግዲህ ብዙ ጊዜ የተደጋገመ ነው አጀሩሚያ ላይ። ነህው ስንት ኢዕራብ እንዳለው ታስተውሳላችሁ ብዬ አስባለሁ። መሰረታዊ 2-3 ኢዕራቦች አሉ። አንደኛው አሁን እዚህ ጋር ያعرفኩበት ነው خبر لمبتدأ محذوف። ሁለተኛው مفعول مطلق انحو نحو የሚል ኢዕራብ እንዳለ። ሶስተኛው ደግሞ مفعول لفعل محذوف اعني نحو ብለን እንዳعرفነው ታስተውሳላችሁ ብዬ አምናለሁ። የትም ቦታ ላይ ነህው እንግዲህ ሙዳፍ ነው የሚሆነው። ከሱ በኋላ ያለው ጁምላ ደግሞ ሙዳፍ ኢለይህ ይሆናል። በዛም መሰረት ሰዓ ዘይዱን في محل الجر مضاف إليه ተባለ ማለት ነው። وعمر متبع. الواو عاطفة مبنية على الفتح. عمر مبتدا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والواو عمر سن الواو አለች ከራኡ በኋላ كتبت للفرق بين عمرو وعمر في حالة الجر والرفع. في حالة الرفع والجر عمرنا عمرا ጽሁፍ ላይ ስናገኛቸው የምንለያቸው ዋው ካገኘን አምር ነው። ተራኢቱ በኋላ ዋው ከተጻፈ አምር ብለን እናነባዋለን ማለት ነው። ዋው ካልተጻፈ ግን ዑመር ተብሎ ነው የሚነበበው ማለት ነው። ስለዚህ ወዐምሩን ስንል بعد الراء ከራኢቱ በኋላ የመጣችው ዋው ዑመር ነው ይሄ ቃል ወይስ አምር ነው የሚለውን መለያ የመጣች ነች። ይህ መለያ የሚያስፈልገው የረፍዕ ጊዜና የጀር ጊዜ ነው። የነስብ ጊዜ ከሆነ አያስፈልገውም። ምክንያቱም አምራን ሲባል አሊፍ ትጻፋለች አምር ላይ ለተንዊን። طيب ዑመር ላይ ግን ስለማይነወን ዑመራ ብለህ አሊፍ የለውም ተንዊን የለውም ሲጀመር። ስለዚህ
في حالة النصب ألف كاجينين عمر نو كلا عمر نو مالنا لما ليا يصفلقوا في حالة الجر والرفع سلهونه واو تسعفت لنا طيب متبع خبر مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بسكون إقامة القافية والجملة من الاسم من المبتدا والخبر في محل الجر معطوفة نحو عمرو متبع بميلو إعراب تعرب على مالتنا ونوعه الواو عاطفة أو استئنافية مبنية على الفتح نوع مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر نوع مضاف والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر مضاف له مبني على الضم الذي اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة واحد في محل الرفع نعت مبني على السكون عليه على حرف جر مبنية بسكون مقدرة على الألف المنقلبة ياء لاتصالها بالضمير فرقا بينها وبين على الفعلية من لو بيبوتها معناتنا طيب والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الجر بعلى مبني على السكون الجار والمجرور متعلق بيبنى ودفيت جار مجرور من تلتلو يبنى ميلو لاي نوع سايهون ويم الذي ميلو لاي سايهون ونوعه الذي يبنى عليه عندما نتنو عليه الذي تسيل تقدمون جي يبنى لاي من تلتلو سلازي من نلالن الجار والمجرور متعلق بيبنى نلالن يبنى ودالو سنقبا دقمو فعل مضارع مغير الصيغة مرفوع لتجرده من الناصب والجازم علامة رفعه ضمة مقدرة للآخر منع من زورها التعذر ونائب فاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع نائب الفاعل ونيال الفتح والجملة من الفعل ونائب الفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب هذا أو هذه صلة جرت لغير ما هو له ولم يبرز الضمير لأمن اللبس إلى دي زجلايت نش عدس إعرابنات لببترو دس لنياد وهذا يبنى هو صلتنا لا الذي صلت مالت الذي على تشواني ميابرار مالتنا إن إهينة صلة من يبالال صلة صلة وهم التقيام عبراري يبالال جرات جرى معناها يزيج يسيلة تترقما من سبارك هنا على غير من كموصل وجه على نقر لاي هو ይሄ ሲላው አው هي እቺ ሲላይቱ ለሁ ለእርሱ የምትገባው ለነበረችው ነገር ትታ ትርጉሟ ሌላ ቦታ ላይ ነው የሚንጸባረቀው እና የዚህ አይነት ሲለት ነች እቺ ይለናል ምን ለማለት ነው ይብና هو ወደ ከላም ነው የሚመለሰው ይብና هو نائب الفاعل هو ያለው يبنى الكلام عليه ነው የተባለው ተግባባን يبنى الكلام هو ያለው ወደ ከላም ስለሆነ ስለዚህ ተገነባ አልተገነባ ተሰራ አልተሰራ የሚባለው الذي ነው ወይስ ከላም ነው ከላም ነው አይደለም እንዴ طبعا ስለዚህ يبنى ያ الذي ሲለት ከሆነ الذي ነው መገንባት ያለው ወነውሁ الذي يبنى على يبنى النوع ነው ሆነ ያለበት ነውዑም ይሰራበት ነው የሚሆነው ሲለቱን ጀረት لما هو له ቢሆን ኑሮ ትርጉሙ ማለት ነው ግን ትርጉሙ በግልጽ ከላም ከነውዖቹ ተሰራ ነው የሚባለው ከላሙ ነው እንጂ ከቃላቶቹ የሚሰራው ቃላቶቹ አይደሉም ተሰሩ አልተሰሩ ምን ነው ማለት ተግባባን فلذلك يبنى هو ያለው ወደ ከላም ስለተመለሰ ወደ الذي ሳይመለስ ስለቀረ ضميሩ ማለት ነው ሲለቱን ጀረት لغير ما هو له ተባለ የሲለቱ ማዕና የሚገባው የነበረው መውሱሉ ነበር እሱ ቀርቶ ወደ ከላም ሄዷል ማለት ነው እንደዚህ በሚሆንበት ጊዜ ደግሞ ህግ አለ ምንድነው ህጉ ያ ضميሩ በግልጽ መምጣት ይኖርበት ነበር ሲላ የትም ቦታ ላይ لغير ما هو له ከሆነ لغير ما هو له ከሆነ ሲላ لا بد من بروزه ያ ضميሩ በግልጽ መምጣት ነበረበት ምን ነበር የሚባለው ونوعه الذي عليه يبنى هو ተብሎ ይጻፍ ነበር هو ያለው በግልጽ ሙስተቲር አይደረግም ነበር እና ምን አለ ወለም የብሩዝ ይለናል ضميሩ ግልጽ አልተደረገም هو የሚለውን አላመጣ ነው لأمن اللبس እዚህ ጋር አይመሳሰልም ትርጉሙ ይብና የሚባለው ከላሙ ነው ወይስ الذي ነው የሚል ሹብሃ ወይም መመሳሰል ውጅንብር አይፈጥርም ምክንያቱም ግልጽ ነውና ከላም ነው የሚሰራው ከምንድነው አረፍተ ነገር ማለት ነው ከምንድነው የምንሰራው ከነውዑ አይደለም እንዴ ስለዚህ ይብና የሚለው የግድታ ወደ ከላም መሄዱ ስለሚታወቅ ለም የብሩዝ الضمير
ضميره بقلص ሳይመጣ የቀረበ ምክንያት ይሄ ነው ይላል እንግዲህ ሲለቱን ጀረት لغير ما هو له በሚሆንበት ጊዜ اختلفوا النحويون ነህዮች እዚህ ቦታ ላይ ውዝግብ ፈጥረዋል በስሪዮች የራሳቸው አቋም አለ ኩፍዮች የራሳቸው አቋም አለ البصريون بصريوች رحمة الله عليهم يقولون إن إبراز الضمير واجب مطلقا لغير ما هو له በሚሆንበት ጊዜ ضمير በግልጽ ማውጣት ግዴታ ነው የሚሉት مطلقا ማለት سواء أمين اللبس أم لم يؤمن ለብሱ ቢታመንም ባይታመንም ማምጣቱ ضميرون ግዴታ ነው የሚል አቋም ነው ያላቸው አሁን ያለንበት ቦታ ሹብሃ ወይም ሙጅንበር የለው ويقول الكوفيون كوفيوች ደግሞ እንዲህ ይላሉ نعم إن حصل اللبس في التركيب عرفت ነገሩ ላይ ውጅንበር ወይም ማመሳሰልን የሚፈጥር ከሆነ يجب الإبراز በግልጽ ማምጣት ضميرون ይወጅባል وإلا على يعني إبراز الضمير تعتقدد ويم لبس كللبت فلا يجب الإبراز فيجوز كونه مستتر መሆኑ ይፈቀዳል የሚል አቋም አላቸው እና አሁን እዚህ ቦታ ኢዕራባችን ውስጥ ያለውን ልብ ብላችሁት ከሆነ ወለም የብሩዝ لأمن اللبس አለ ضميሩ በግልጽ ሳይመጣ የቀረበት ልብስ ስለታመነ ነው መመሳሰል ስለማይኖር ነው ስለሚታወቅ ነው ውጅንብር ስለማይፈጥር ነው ብሎ ነገረን يمان مذهب النبلي مذهب من هذا مذهب الكوفيين قطعا كوفيش مذهبنا ببصريوች ማከሄድን لا بد من بروز الضمير ነበር ምናልባትም እዚህ ቦታ ለዶሩ على ቤቱ ሊባል ይችላል ማለት ነው ስለዚህ يبنى هو لالذي سلت ሲሆን سلቱን ጀረት لغير ما هو له ይባላል ማለት ነው خبሩን ان شاء الله ካፍታ በኋላ እንመጣለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونوعه الذي عليه يبنى اسم خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره خبرنا لما أنه خبر مهونه نوع لاله ونوعه الذي عليه يبنى نوع مبتدا يالنو كأفطاب في تنداينو مالتنا الذي نعتنا يبنى صلتنا عليه يا الذي عائد بنقرات الله يبنى هو يالو وده كلام سيملس الذي عائد الله تمالت هذا اللام لا يتم معناها إلا بصلة وعائد عائد يتنو كتبالا عليه يا سندن يالو ضمير يا الذي هو يالو بتشانو وده كلام يوسرنو ስለዚህ እሷ عائد الله تمالت هذا اللام አሁን ማለት የፈለኩት نوع مبتدا ብለን ስለአረብን خبر ስለሚያስፈልገው اسمون خبر ይባላል ማለት ነው خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والجملة من مبتدا والخبر جملة معطوفة على الجملة التي قبلها ومستأنفة لا محل لها من الإعراب وفعل الواو عاطفة مبنية على الفتح فعل المعطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره خبر مهم علينا طبعا اسم الله ثم حرف معنى ثم حرف عطف مبنية على الفتح حرف معطوف تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره في كونه خبرا اسم الله لم يتعطف خبرنا مالتنا حرف مضاف معنى مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة من الآخر منع من ظهورها التعذر يبالا طيب فالاسم الفاء فاء الفصيحة مبنية على الفتح أو الفاء فاء الفضيحة مبنية على الفتح فضيحة بل فصيحة عندنا الاسم مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ما اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة واحد في محل رفع خبر مبنية على السكون الاسم مبتدا ما خبرنا والجملة من المبتدا والخبر جواب لأداة شرط مقدرة تقديره إذا علمت ما تقدم لك وأردت التفصيل فالاسم ما يدخل إذا ما في لشرطها وجوابها مستأنفا إبالا يدخل فعل مضارع مرفوع لتجرد من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره يدخله والهاء مفعول مقدم وجوبا في محل النصب مفعول مقدم وجوبا مبني على الضم من في محل الرفع فاعل مبني على السكون والجملة من الفعل والفاعل
صلة الموصول لا محل له من الإعراب لا محل لها من الإعراب ما يدخله من فاعلنات زيبوتها يا جماعة من فاعلنات من مالتنا حرف አይደለችም ለማለት حرف جر አይደለችም زيبوتها تقبضان حرف جر አይደለችም لأنها صارت اسما زيبوتها ላይ اسم ናት لمن كتواله لما أريد معناها ترجمات الصبور لما تمتوا مين اتشمين سالي سم هون علج سم كونش دمو فاعل مهون تجلالج سلازي مبني سلونش دمو منها في محل الرفع نلال مبني على السكون نلال فاعل نات في محل الرفع فاعل مبنية على السكون والجملة من الفعل الفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب يبقى طيب وإلى الواو عاطفة من يالفت إلى في محل الرفع معطوف من يال السكون اتشم فاعل بمهون تتعطفه لببلو إلى أن من حرف عدل موي انديت فاعل لهون ويتشلالو فاعل مالت سبجكت بالبيت مالتنا قص فسامي إن حرف انديت بالبيت لهون يتشلال يميل إياك انداي فترنو يالكو ياللهوت كذيبوت على ميننا إلى سموش ناتشو حرف عدلون لذي ما زيبوت على مجرور يلمكو سنترقوم راسو مين لمسالي من نشانو عدلم ترقوما زيغا ما يدخله مين ترجمان الناس لهم مين على شو قال متجبع فالقصد لفظها فالمقصود لفظها لا معناها فلذلك صارت فاعله اعرابهم اجر ما لا تستوصلاችሁ ብዬ አስባለሁ ወደ 6 اعراب እንደተዓረበ ሚን ላይ ታውቃላችሁ አይደል እዚህ ጋርም ይቻላል ይከለክለው ነገር የለም ምናልባት ሚኑን የሚሉት ለቤቱ ችግር ይፈጥራል ካልተባለ በስተቀር ሌላው من حيث العربية من حيث الحكم فلا إشكال فيه وإلى من دزعونات طيب أو كان أو حرف عطف مبنية على السكون كان فعل ماض مبنية على الفتح وهي فعل من أفعال الناقصة ترفع الاسم وتنصب الخبر واسمها ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير مفرد مذكر الغائب في محل رفع اسمها على الفتح مجرورا خبرها منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره أو كان هو سم لنا ولا اسمه يملس أو كان الاسم يونا كان مع اسمها وخبرها جملة معطوفة على صلة الموصول فالاسم ما يدخله من وإلى فالاسم ما كان مجرورا كان مع اسمها وخبرها صلة الموصول لا محل له من الإعراب نوع لنا بحتى الباء حرف الجر مبني على الكسر حتى في محل الجر بباء من يال السكون الجار مجرور متعلق بمجرورا وعلى الواو عاطفة من يال فعلى في محل الجر معطوف من يال السكون لبلو زي قام دم تنبهوا الآن بحتى جار مجرور له بايتو جارانش حتى مجرورنا حتى سيجمر راس حرف جر هيدا لك مني تقبل حتى راس حرف الجر كهونج بايتو ليلا حرف الجر انديت ليجبابات تشعلها كباتشو ابابالي انديت ليجبابات تشعلها يملت ياجي بيمتا حتى زيبوت عليه لك مين لا እንደተባባልነው ስም ነች ለምን የተፈለገው ስሟ ስለሆነ ስም ነች ግልጽ ነው ስለዚህ حرف جر ሊገባባት ትችላለች ማለት حتى بايتو ገባባት ሷላይ فمعنى هذا هي اي حتى اسم اريد لفظها لمعناها حرف الجر هنا متمتاو معنى واسيتاسنو مثل قوله تعالى حتى مطلعي الفجر طلعي كسر شفتم لا خلاص وعلى من الذي ما عطفنات مجرور بما هو ولا مالتنا طيب مثال مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر مثال مضاف والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الجر مضاف إليه على الضم زيد خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر والجملة من مبتدا الخبر جملة مستأنفة لا محل من الإعراب عندي إعراب بلهم ወደፊትም ተደጋጋሚ ነው ወሚስሉሁ ብሎ ያመጣዋል ወሚሳሉሁ ብሎ ያመጣዋል በተለያዩ ቃላቶች ሲገልጸው እዚህ ጋር በመናዓረብበት ኢዕራብ ተመሳሳይ ኢዕራብ ነው የሚሆነው እየተደጋገመ ነው ወደፊት ጠሪ ያደረግነው እንደምንሄድ ከወዲሁ ወቁት እናም ሚሳሉ ሁለተኛ ኢዕራብ خبرٌ مقدم ይቻላል خبرٌ مقدم مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل مثال خبر مقدم مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة مثال مضاف والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر مضاف له إلى الضم طيب زيد مبتدأ مؤخر قدم خبرنا يالكوت قدم مثال مبتدأ يالكوت قدم አሁን ደግሞ زيد مبتدأ مؤخر ይባል مثال خبر مقدم ስላል ነው ማለት ምን እንደማለት ነው زيد مثاله
زيد ያለው ምሳሌው ነው የስም الذي يدخله من الى مننا الى ማስተናገድ የሚችለው ስም ዘይዱን مثاله ወይም مثاله ምሳሌው ዘይዱን ዘይድ ነው ሁለቱም እንደሚቻል መግለጻችን ነው ስለዚህ زيد مبتدا مؤخر مرفوع وعلامه رفعه ضمه ظاهره في اخره والجمله من المبتدا المؤخر والخبر المقدم جمله اسميه مستأنفه لا محل لها من الاعراب وخيل الواو عاطفه مبنيه على الفتح خيل معطوف تبعه بالرفع علامه رفعه ضمه ظاهره في اخره وغنم الواو عاطفه مبنيه على الفتح غنم معطوف تبعه بالرفع علامه رفعه ضمه مقدره على الاخر منع من ذرها اشتغال محل بسكون اقامه الوزن مكاكل ሲሆን ወዝን የሚባለው ብያቸዋለሁ طبعا ነገሩን ቀለል ለማድረግ ያክል ነው ሰፋ ማድረግ ከተፈለገ ወደ عروض ወደሚባለው ፈን መሄድ ያስፈልጋል ብያለሁ وذا الواو عاطفه مبنيه على الفتح ذا في محل الرفع معطوف على السكون እነዚህ ሁሉ ወይ ሙብተዳ ወይ خبر በመሆን ነው የሚታጠፉት مثاله ጋር የተያያዙ ናቸው ለማለት ነው وتلك الواو عاطفه مبنيه على الفتح تلك معطوف وللمعطوف حكم معطوف عليه تبعه بالرفع علامه رفع ضمه مقدره من الاخر منع من ذرها شغال محلي بحركه الحكايه يبقى وان اردت اصل الاعراب الى الزلي تلك ያለው ቲ ለብቻው ነው ላሟ ለብቻ ናት ካፋ ለብቻ ናት እናም ትርጉሙ ታስቦ በመሰረታዊ ትርጉሙ ለመተዓረብ ከተፈለገ ያለው ማዕረብ ከፈለክ قلت ትላለህ ቲ ትላለህ اسم إشارة تي يعلق تي اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الغائبة لمقارنتها باللام في محل الرفع معطوف من على السكون نو ظاهر سن ملكته جن تلك أميلو لامنا أنتنو غار كمت أبو حالا سن عرب ندينو من رب تي اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الغائبة للمفردة المؤنثة الغائبة لمقارنتها باللام في محل الرفع معطوف مبنية بسكون مقدرة على الياء المحذوفة تلك سنل ورق عليه تي نبرج عرلا ورق عليه تلك سنل تلك الرسل فضلنا تي نبرجنا على الياء المحذوفة نوم من لو على الياء المحذوفة لماذا حذفت الياء لأجل التقاء الساكنين تل لاموا سكون عرلا من لاميتو سكون سلونج لاميتو غارا ملاتم سلتفتره مبنية بسكون مقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين مع اللام يبالان مالنا قباجو تلك يالو تي نبرا لام متع سكوني هونج تيل ستلو يائتو سكونات لامم سكونات سلازي إن ساكنان التقيا فاكسر ما سبق وإن يكن لينا فحذفه استحق فقالنا ሁለት ሱክኖች ባንድ ላይ ሲላተሙ ሁለታቸውም حرفን صحيح ከሆኑ ማለትም ዋው ወይም ያ አሊፍ ካልሆነ فكسر ما سبق ቀዳሚው ፊደል በከስር እንዲነበብ ይሆናል لم يكن الذين كفروا قالت الاعراب መሰሎቻቸው وإن يكن لينا ቀዳሚው ፊደል حرف لين ከሆነ ማለትም ወይም ዋው ወይም ያ حرف الا ከሆነ ማለት ነው فحذفه استحق إطالع للهجو فلذلك تطبيقا لهذه القاعدة بزي هج مسارات مريت لا لما ورد سنل تيائتون طالنات معناتنا كذا من لالن اللام لبعد المشار إليه مبنية على السكون الكاف حرف دال على الخطاب مبني على الفتح عند بل ويم تلك بلو مقرات يتشالل تلك سلازي سنعرب من نار قالا أو تا بينو معرب تا معطف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع في محل الرفع معطوف مبنية بسكون اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الغائبة لمقارنتها باللام في محل الرفع معطوف مبنية بسكون مقدرة على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين ندكتم يا إتم لالتقاء الساكنين ودك شعر ألف ومنزل لأجل التقاء الساكنين ودكت على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين في محل الرفع معطوفات بالالج لك بزاو مسرته هنا الكاف اللام لبعد المشار إليه الكاف حرف دال على الخطاب من يالفت بلن من العرب نزي هلتوچو مجرشاوچو بحسب الأصل ነው تلك الرسل በሁለቱም ይቻላል ቲታ ስለዚህ ተ ስንል በዛሁን ባልነው ኢራብ መልኩ እናርበዋለን
تلك سنلم دقمو أهم بالنو إعراب ملكم عرب يتشالع المالتنا طيب والذي الواو عاطفة مبنية على الفتح الذي في محل الرفع معطوف على السكون ومن الواو عاطفة مبنية على الفتح من في محل الرفع معطوف على السكون وكم الواو عاطفة مبنية على كم في محل الرفع معطوف على السكون نزيه له خبر مثاله مبتدا كهونه وي مبتدا مؤخر مثاله خبر مقدم كهونه نو ስለዚህ ማዕጡፍ ምንለው ሁለቱንም ያካተተ መሆኑን ወቁት እያልኩ የዛሬው ትምህርት ኢንሻአላህ በዚህ ጋር የምንቋጨው ይሆናል የሚቀጥለው ደግሞ የቀሩትን ኢዕራብና እናጠናቅቃለን ኢንሻአላህ ወኢላ ሊቃኢን አኸር فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا